يخونك مرة وحدة ولا يتجوز عليك؟ لا هيدي ولا هيدي. شو بتعملي؟ ما بعمل شيء، اللي بيتركني هو اللي خسران. ما أنا بقول لهم للعالم اللي بيخون مرة بيرجع بعيدها. صح صح؟ صح. واللي بيتجوز تاني مرة بيرجع بيعملها. صح. شو بتقولي له؟ بقول له إذا تركتني أنت الخسران. الله، أنا معك. ما حدا طلع من حياتي إلا ما كان هو خسران، صديق أو حبيب. بس عندي رجال ما بيتمن. الله لك نيالك، والله يخلي لك إياها. اللي عنده هيك ست بزعلها. شكرا. Thank you. يخونك مرة وحدة ولا يتجوز عليك؟ لا هاي ولا هاي. لا هاي ولا هاي. وإذا عمل وحدة من هول اثنين؟ الله والنبي. لوين؟ دغري. دغري. طب ليه انتوا النسوان كل ما واحد بيحكي كلمة معكم بتقولي لي عند امه؟ كل النسوان نفس الكلام، عند امه ببعته. يا عم شو المشكلة مع الحما؟ يعني في مشكلة مع الحما؟ ما هو لأني بحبها أنا برجع لها أحلى شيء هي ده. ايوه. بتحبي حماتك رجعي لها ابنها. ايوه حلو. سمعتوا؟ بتحبي حماتك؟ رجعي لها اياه دغري على السريع، رجعي لها اياه.